عايز اقول لك حاجه. عايز تقول ايه؟ انا تعبت على الليحه دي. تعبت من ايه؟ على الليحه دي. ريحه ايه؟ ريحه الواد ده. ولد فين؟ الواد مش بيستحمى خالص. ما بيستحماش؟ اه. في فين بقى؟ موجود فين؟ عندي من ساعات. ايوه. طب انت بتقعد جنبه يعني؟ اه. انت قلت له ان انت ريحتك مش حلوه؟ لا، ليه بقى؟ عشان كده قلت المستر حمزه نطب بيتنمر عليا. اه. اه. فانت ما انتش راضي تقول له ان انت ريحتك مش حلوه. امم شاطر يا حمزه، ما تقولوش يا حمزه عشان ما يزعلش. اه. يعني انت بتعمل الفيديو ده لعل وعسى ان يشوفه عشان يروح يستحمى؟ ايه؟ انت بتعمل الفيديو ده علشان لعل وعسى يشوفه يعني، او امه تشوفه ويعرفوا نفسهم يعني عشان يستحمى ولا ايه؟ ها؟ اه. يعني انت دلوقتي خايف تطلع عشان ما تشمش الريحه؟ اه. طيب قوم ما تقعدش جنبه. ماشي. ما تقعدش جنبه وخلاص واستحمل، بس اوعى تحرجه. ماشي. ماشي يا حمزه؟ غلط. نفسي اشوف الفيديو ده. نفسك يشوف الفيديو اه. عشان يروح يستحمى. اه. معلش يا حمزه بقى استحمل. ماشي. يلا تعال اطلع بقى الدرس يلا. بس ده يوم تاني. يلا بقى معلش يا حمزه استحمل بقى. ماشي. يلا. اوعى تحرجه عشان ده اسمه تنمر. في ايه ده؟ ايه ده؟ يا ابو يستر عشان مش الريح. ربنا يستر يا رب وما تشمش الريحه النهارده. معلش يا حمزه بقى. ماشي. يلا.